بسم الله وعلى بركة الله. جمعة مباركة طيبة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في هذه الجمعة. يا ربي تفرج علينا يا ربي. ترحمنا برحمتك الشتي وهذه الأيامات. الحمد لله والشكر لله ربي يرحمنا. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفة خطيرة جدا للسعال. بحال اللي كنعرفوا دابا الفصل ديال الشتاء، الفصل ديال الجريبي والامراض والسعال والاطفال ولا الكبار، كل شيء كيمرض في هاد الساعه. كنحتاجوا وصفات طبيعيه في المنزل، لا داعي اننا نبقاو نشريو بلاعيد الادويه. ما كتعمل حتى شي حاجه صراحه الله. انا مجربه من الادويه وكل شيء، خصوصا في هذا البرد هذا، وخصوصا الناس اللي عندها الحساسيه. راه السعال كيجي ما كتقدرش تقاوم، الصدر ديالنا كيكون عامر بالافرازات ديال الانف والجيوب الانفيه، كلشي كيكون عامر. نجيب لكم واحد الوصفه تخلصوا من هادشي كامل وتنقيو الصدر ديالكم والحلق ديالكم، لا ليكم ولا الاطفال ديالكم. كنتمنى تعجبكم. وصفه طبيعيه جدا، المكونات ديالها طبيعيين موجودين في كل منزل. كنعرفوا دابا هاد السكينجبير الطري موجود في الاسواق، يعني فين ما مشيتي تجبر شي واحد طري بحال هكذا، بحال كنعمل انا. ما كنشريش بزاف باش ما كيفسد لي شيء، كنشري اولا كنشري بزاف وكنقطعو ملي كيكون الثمن مناسب، وكنعملو في المجمد هكذا مقشر معدن. من بعد كنبقى نجبد طريف طريف، كنعملو في الوصفات ولا في الاكلات. عندنا جوج الحامضات هنايا، والحامض بحال اللي كتعرفوا فيتامين سي مزيان بزاف، خصوصا في هذا الفصل هذا خصنا نكثروا من الحوامض، سواء البرتقال ولا الليتشين ولا كيكون منضالين. دابا كيكون الليمون والقرنفل. القرنفل مطهر فعال جميع الامراض والفيروسات اللي كتجي ندت. بحال كنعرفوا في الايامات اللي كانت كورونا كلشي كان كيستعمل القرنفل، كيستنشقوه، كينقي به الصدر ديالو. القرنفل مطهر فعال. وعندنا القرفة حتى هي المواد اللي فيها مزيانة بزاف، خصوصا الدم. صراحة الله هاد المواد كاملة موجودة ومتوفرة في الدار، يعني لا داعي من دابا فوق تعكزوا. عدلوا السيرو ديالكم، شربوه نتوما والاطفال ديالكم، وما تبقاوش تشريو ديك الادويه الطبيه اللي معامره بالكيماويات اللي ما كتعمل حتى شي حاجه صراحه الله. هنا باش نقشر هاد السكينجبير، بحال قلت لكم السكينجبير الطري موجود في كل دار. من الاحسن يكون هذا الطري. ما توفرش عندكم هذا الطري، عملوا سكينجبير غبره ملعقه منه صغيره، لانه كيكون حار، ولكن هو الطري من الاحسن دائما يكون عندكم توفر في الدار. شروا واحد الطرف بحال هكذا، بحال اللي قلت لكم ما تستعملوهش كامل. انا باش نستعمل الوصفه اللي مش تكفانين هذا النهار. اذا بغيتوا تعملوا 3 ايام وتحتفظوا بها في النبيره، احتفظوا بها في النبيره، ولكن انا لا، بغيت نعدلها يوميا طريه. مش نعدل اللي ماشي كفاني هاد النهار هذا. باش نقشر هاد السكينجبير هذا اللي عندي طري كامل، وماش نقطع منه القياس اللي محتاجه فيه اليوم، واللي باقي ماش نعملو في المجمد. نقطعو طريفات، نعملو شي بواطه ولا بلاستيك غذائي وتدخلوه مجمد. ملي تبغوا طيبوا ولا شي حاجه كتجبدوا داك الطريف، خصوصا في السوبا. انا كنعملو بزاف في الشوربات، في السوبا، في الحريره، في الماكله. كتجبد ديك الطريف هكذا طري وكتعملو حسن من سكينجبير اخر. كينقي الذات مزيان للمناعه. صراحه الله سكينجبير شي حاجه اللي هي خطيره، خصوصا الناس اللي عندهم الحساسيه والامراض التنفسيه، لان هاد السكينجبير خطير خطير جدا. من ديما انا كنستعملو كينقي. والجيوب الانفيه حتى هما الناس اللي عندهم جيوب الانفيه كتمرض فحالي انا، الالم ديالها صعيب بزاف، كيعطينا الراس بزاف. ملي كيكون مريض هكذا بالجيوب الانفيه كنبقى نشرب هاد السكينجبير. في الصيف كنعملو في الماء بارد والليمون، وكنخليه هكذا نهار كامل كنشرب فيه. وفي الشتاء كنعملو كمشروب ساخن من الاحسن، كيدفي وفي نفس الوقت مزيان بزاف ندات. قلت لكم ما نستعملش ديك الطرف كامل ديال السكينجبير، باش نقطع منه القياس اللي محتاجه له اليوم فقط، لان هاد الوصفة هادي خصكم تشربوها 3 د المرات في النهار قبل الأكل. بحال دابا أنا شربت الكويس دابا ملي وجدته، شربت واحد الكويس قبل ما نفطر، ومن بعد نشرب واحد بغيتوه دافي، بغيتوه هكداك بارد، اللي بغيتو سخنوه هكذا في الميكرووند ولا في شي كاسويله هكذا صغيره. بحال هاد الكاسويله هادي صغيره عندي انا، كنخليها فقط من هاد الوصفات. تقدروا تسخنوه وتشربوه وتعملوا له مغرفه ديال العسل. بالليل كذلك، بالليل تسخنوا به، لأن فعلا مهم جدا، مهمة جدا هاد الوصفة تشربوها 3 مرات في شكل ديال الدواء. باش نزيد له الماء هنايا في هاد الكاسويله، وباش نعملو يغلى مزيان على نار هادي. او من الاحسن انكم تغطيوه باش كيبقى ديك الزيوت الطياره ديالو ما كتزولش، هاي كنقولوا. ضروري خصكم تغطيوه. هاد الكاسويله هادي ما عنديش غطا، غطيتها بواحد الطبيسل صغيور ومشات تغلى مزيان.
وهنا ندوزو نعصرو الليمون. بالنسبة لليمون أنا باش نعمل وحدة حامضة لوحدها، لأن بحال قُلت لكم أنا باش نستعملو اليوم فقط. وإذا بغيتو تعملو 3 أيام تعملو 2 الحامضات، تعملو داك الطرف السكنجبر كامل وتضاعفوا الكمية وتحتفظوا به في الثلاجة، تبقاو تجبدوا منه وتسخنوا. أنا باش نعمل اللي ماشي كفاني هذا النهار هذا، وباش نجرب هاد الوصفة. الصراحة هاد الله أنا عجبتني بزاف، حتى المذاق كيجي لذيذ وسخيخن غزال أكترية دافي. أنا عجبني دافي تشربوه دافي هكداك. هنا باش نعصر ديك الحامضة ديال الليمونة، حنا كنقولوا الليمون، غنعصرها. وبحال اللي كتعرفوا دابا في الشتا مزيان بزاف فيتامين سي تشربوه، خصوصا مع هاد الفيروسات وهاد الأمراض، والأطفال ديالكم ما يبقاوش يسعلوا، ما يبقاوش ديك السعلة حارة بالليل هكذا. الله يحسن العون، صعيبة كتجرح الصدر. بقاو تعملوا لهم هاد الوصفات الطبيعية المهمة جدًا. يعني باش نضيف له القرنفل وديك العصير ديال الليمون ونغطيه بواحد الطبسيل أولا بشي غطا، ونخليه داك الشي يتفاعل مع بعضياتو. القرنفل مطهّر فعّال جدًا. ما تكتروش من القرنفل، لأن بحال اللي كنعرفوا هو مسكن للآلام ومطهّر، ولكن إذا كترتوا منه راه كيدوّخ. صراحة الله القرنفل ما تكتروش منه. أنا عملت هنايا 4 الحبيبات وفقط، ما نزيدش كتر. وبحال قلت لكم هاد الوصفة نستعملها اليوم، كل ما طال فيها داك القرنفل كيزيد يطلق. يعني من بعد نصفيو هادشي كامل باش ما يطلقش بزاف. وباش نضيف له القرفة. القرفة بحال اللي كتعرفوا مهمة جدًا حتى هي. الدورة الدموية حتى هي فعّالة جدًا كمطهّر للدم. ديك الفيروسات وديك الميكروبات اللي كيمشيو في الدم ديال الفيروسات ديال الإنفلونزا وكل شيء كطهّرهم هاد القرفة. هاد المواد كاملة طبيعية موجودة عندنا في الدار. باش نغطي هادشي واحد 4 ساعات حتى يطلقوا مزيان مع بعضياتهم بلا ما تردوهم لا النار ولا حتى شي حاجة. هنا عندي هاد البراد عنده الصفاي بحال اللي كتشوفوا معايا، باش نكبّو فيه ونخليه في ديك الصفاي، يعني ما نسيبش داكشي اللي فيه بحال اللي كتشوفوا. حتى وإذا بغيت نغلي الماء ونضيفوا له من بعد، نغلي له الماء ونضيفوا له، ولا بغيت نسخّنو هكداك. يعني كيبقى لكم الاختيار، لأنه جا قوي صراحة الله وعجبني المذاق ديالو بزاف. أنا باش نكب في ديك البراد وباش نغطيه بالغطا ديالو ونخليه يطلق مع راسو مزيان بحال اللي كتشوفوا. من بعد بغيتو ترميو هادشي اللي من داخل وتخليو فقط ديك العصير ديال السيرو اللي عندنا. بالنسبة للعسل بغيتو تضيفوه دابا، بغيتو حتى تكبوه في الكاس وضيفوا له العسل. بالنسبة لي أنا هاد المشروب كيعجبني نشربو ساخن، يعني أنا حتى نكبو في الكاس عاد نضيف له ديك المعلقة ديال العسل من بعد ما نسخّنو. بغيتو نتوما تعملوا له العسل من دابا وتشربوه بارد، شربوه بارد ماشي مشكلة. بالحق أنا بحال قلت لكم كيعجبني نشربو دافي، وخصوصًا مع هاد البرد هذا. إذا كان الصيفية نشربو بارد ما ندفيهش، ولكن مادام كاين دابا البرد من الأحسن يكون دافي بحال اللي كتشوفوا معايا. كتعملوا ديك ملعقة ديال العسل وتشربوا. المذاق ديالو روعة صراحة الله. جربوه، جربوه لوليداتكم حتى هما. خليكم الدواء الطبي اللي كنخسروا فيه الفلوس ومع الآخر ما كنستافدوا منه حتى شي حاجة. عدلوا الوصفات الطبيعية لوليداتكم، عدلوها لراسكم، لأن هاد البرد هذا صعيب، وخصوصا هاد العام جا قاصح. كلشي مريض، والمرض ماشي مرض كتبرا صافي، تمرض وكتعاود. علاش؟ لأن داك الشي كيبقى في الذات ما كيتصفاش. هاد الوصفة هادي باش تصفي لكم ديك الفيروسات، ديك الميكروبات، ديك السعال، كلشي الصدر ديالكم باش يتصفى مزيان. جربوها وردوا عليا الخبر. 3 المرات في النهار. شربوا كاس قبل من الفطور، كاس قبل من الغدا، وكاس قبل من العشاء. يعني قبل من الوجبات خصكم تشربوا هاد الوصفة وتشوفوا النتيجة ديالها. صراحة الله جا لذيذ بزاف، أنا كنجربو معاكم. جا لذيذ خصوصًا ديك المذاق ديال الحامض والمذاق ديال السكنجبر والقرفة، عطاو واحد المذاق روعة. شربوه دافي هكذا كمشروب ساخن، كشاي ساخن. يعني ما نكتروش من بزاف ديال الأتاي. شربوا المشروبات اللي هي هكذا طبيعية. هاد الشتا هادي نقيو الدال ديال